اللهم بارك لنا في عمر شيخنا أمير أهل السنة. اللهم انفعنا به وانفع به جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم بارك له في صحته وعافيته وفي طلابه وفي ذريته وأهل بيته وخليفته الحاج عبيد رضا وابنه الشيخ بلال. اللهم بارك في رئيس في ركن الشورى الحاج عمران والحاج عبد الحبيب والحاج أظهر. اللهم والحاج علي. اللهم والحاج أمين. اللهم بارك فيهم واحفظهم واجعل كلمتهم واجمع كلمتهم على ما يرضيك ويرضي حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ألهمهم كل خير للإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. بارك في الدعوة الإسلامية ومبلغيها وطلابها ومن يحفظ فيها القرآن، طلاب مدرسة المدينة، طلاب جامعة المدينة، والطالبات يا الله يا رحمن يا رحيم في الباكستان والهند وفي بنغلاديش وفي كل بقاع الأرض، في صوت إفريقيا، في بريطانيا، في ألمانيا. اللهم وفق الدعوة الإسلامية لكي تفتتح جامعة في أوروبا يا رب، تنفع الإسلام والمسلمين وتنفع البشرية عامة يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك لمشايخنا سيدي أمير أهل السنة وأعضاء الشورى جميعهم ورئيس الشورى وهؤلاء القوم الكرام أن تزيدهم سدادا وتوفيقا، وأن تطيل أعمارهم يا الله، وتحفظهم وتجمع كلمتهم على ما يرضيك وما فيه الخير للإسلام والمسلمين وجميع مبلغي وطلاب وأساتذة الجامعات والآنسات والمدرسات وحفظة القرآن في جامعة المدينة. اللهم انفع بهم، اللهم احفظهم، اللهم